غزليات وطن، كلمات لها معنى ومعنى. رحلة الإنسان في هذا الوجود كم لها معنى ومعنى، فإذا الشاعر غنى قال ما كان تمنى أن يرى الفكرة فاحت كالورود، ويرى الضوء تسنى فوق أنهار الخلود. ذاك أني من أريج القدس عطرت كلامي، وعلى الشارقة الفيحاء أفشيت سلامي، فتبسمت لأزهار الأماني، وتعلقت بشمس بين صحو ومنام. فأتى الراوي من المرآة في هذا الزمان، قال في صوت ودود عن فتاة الحي تحكي ذكريات في ثنيات المكان. قلت فاسمعني إذا كنت تراني، لك مني أيها الراوي المعنى كلمات هن خير الكلمات. يا عساه يسكب الإبداع في شوق إلي، كلما الحادي حدا حدوا لطائر، وسر الساري إلى بحر المشاعر. أورأ الراؤون نجما في العيون، وتسامى المبدعون. كان يا ما كان في كل زمان غابة تسكنها الأفيال، والكنية فيلة تحت أشجار ظليلة، وربيع العشب مخضر المغاني، إنما فيلان في عزلتهم يقتتلان. ضجت الفوضى بأرجاء المكان، سألت جارتها أمس سليمة عن ربيع العشب فيها، من هو الخاسر؟ لا وقت ولا معنى لأشكال الرهان. قالت الجارة في الغابة أم الفيل لو ربت بنيها ما اعتراهم، فمجي الانتقام لا ولا خصم الخصام. ثم ألقت عند برج البحر كلمة وقعت في مسمع الجمهور نغمة، فأطال الطائر الميمون في القصة حكمة. قال صياد فقير أحرز المال الوفير، أغمض العينين في الليل الأخير، صاح طفل لم أعد أدعى الصغير، بعدما لاح الصباح وانتهى عهد النواح. ونمت أزهار نحل في البديع، وعروس البحر نادت للجميع لفتى الحي علامات الرجولة، وهو يرتاد ينابيع النجاة. كان أصغى وهو يسعى في شرايين الكتاب، كان أغلى وهو من نسل السحاب، كان من زين الشباب. ربما صرح هذا الطائر الميمون تصريح الخطاب، حاملا بشرى الأماني في حقول الذكريات، حين غنى فوق أنفاس الوتر أغنيات هن أحلى الأغنيات، وعلى ضوء القمر نال تاج الأمنيات. قالت البنت سليمة أيها الطائر غرد للغرر، وارتقب يوم النشيد المنتظر. والسؤال كيف تنمو كلمات في بساتين الجمال وفساتين الخيال، حين يحكى أن عصفور الربيع حل ضيفا حول ماء في البديع. ينبت الأخضر في واد ونخلة، فيرى الأهل الزكا في كل طفلة أطعمت جوع الأماني الصادقة. قال طير من طيور ألفت معنى المحامد، كلنا فوق السفين والبيت واحد، همة والبيت واحد، سيكون الغد أحلى. أمة تنسج ثوبا من حبيبات القلائد بخيوط الذهب الخالص والحب الأمين. قالها الراوي المحايد في قلوب الماجدين. كانت البنت سليمة قولها والقول نور، وهي تسترجع أمجاد العرين بين أسراب الحضور وترانيب القصائد. تلك أحلام الزهور، ربما فيض الخواطر غاب عن إحساس شاعر، غير أن الروح تبدي ما اختفى في بوع طائر. وسليمة
علمتها الأم مغزى أن يكون القلب طاهر، والأب العالم أولاها انتباها ورعاها. هكذا سر المحيا يتماهى في السجايا وابتسامات ونظرة. ما انتهى غيض الكلام، لا ولا فيض الشعور، يوم نالت هالة البدر أكاليل الوسام، فامتطل قلب خيولا فيما يدين الثغور. هكذا تمتلئ الدار بأفراح ضياها عطر نور، أو كما الطائر، أعني الطائر الميمون، حام فوق روض مستدام وعلى الدرب إلى البحر الوسيع. قال: هيا يا أحاديث الربيع، هيئي روحك، فالبنت سليمة أقبلت تروي الحكاية حيث لا تأتي النهاية. أي نعم، أي نعم، في روابيها السلام. ثم لا تنسوا سليمة بنت همام الهمام، وختاما لا ختام غير بسم الله دام. فاسمعوني يا كرام وسلمتم.